الحمد لوليه والصلاة على نبيه أما بعد. لا غضاضة صوم يوم عرفة من أعظم القربات وأهم المثوبات وأنجح لنيل الدرجات، كما ورد في الحديث الصحيح الذي رواه إمام مسلم رحمه الله تعالى عن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه، سئل عن يوم عرفة فقال: يكفر السنة الماضية والباقية، أي يكفر الذنوب السنة التي قبلها والسنة التي بعدها. والسؤال مهم جدا الذي يدور في هذه الأيام: ما حكم صوم يوم عرفة في سائر الأمصار والبلدان والدول حينما تكون الرؤية مخالفة لمملكة السعودية العربية؟ أضرب لكم مثلا يكون يوم عرفة في مكة في البلاد الحرمين الشريفين بيوم السبت في هذه السنة، وفي باكستان والبنجال والهندوسية وغير ذلك، ويكون يوم 9 من ذي الحجة بيوم الأحد. فهل لنا أن نصوم، يعني نحن أهل الباكستانيين وغير ذلك، هل نحن نصوم على رؤية أهل مكة بيوم السبت أم نصوم على رؤية بلدنا بيوم الأحد؟ فنقول كل واحد يصوم على رؤية بلده ووطنه ودولته. وقال بعض الناس كل واحد يتبع على رؤية أهل مكة، لكن هذا القول ليس بصحيح، كما ورد عليه دلائل كثيرة. ورد في الحديث الصحيح قال النبي صلى الله عليه وسلم: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته. فنستشف من هذا الحديث أن حكم الصوم معلق برؤية الهلال، فلذا كل واحد يتبع على رؤية بلده، كما نصوم رمضان على رؤية بلدنا ودولتنا. والدليل الآخر الذي مهم جدا: لو يتبع كل واحد على رؤية أهل مكة كما زعم بعض الناس، فنحن نسأل ماذا يفعل أهل مراكش والليبيا وتونس وغير ذلك من الأمصار والبلدان حينما يرون الهلال قبل مكة؟ مثلا تكون 9 من ذي الحجة في مكة، وهنا تكون 10 من ذي الحجة. هل هم يصومون في 10 من ذي الحجة؟ بالطبع لا، لأن 10 من ذي الحجة هذا هو يوم العيد، وفي الحديث نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم الفطر والنهر. وكذلك بعض البلدان مثل نيوزيلاند وكاليفورنيا وغير ذلك هم يرون الهلال بنسبة أهل مكة بعد 10 ساعات، يعني حينما تكون 9 من ذي الحجة يوم العرفة في مكة هنا يكون ليلا. هل هم يصومون في الليل؟ بالطبع هذا ليس صحيح. فثبت من الدلائل الشرعية النقلية وكذلك العقلية أن كل واحد يتبع على رؤية بلده ودولته. لا يمكن أن يكون كل واحد يتبع على رؤية أهل مكة. هذا الأمر صعب جدا بحسب النقل كذلك وبحسب العقل كذلك.
وكذلك على هذا الموقف دلائل كثيرة جدا، فلو تريدون الأدلة بعجرها وبجرها فعليكم مقالة وجيزة التي تحتوي على 12 صفحة لمتكلم الإسلام محمد إلياس قمن حفظه الله تعالى، فالشيخ الذي يشار إليه البنان وعلى صيته في الآفاق، فتجدون دلائل كثيرة حول هذا الموقف. فنسأل الله تعالى أن يرزقنا فهم القرآن وفهم السنة.